15 شباط هو يوم المؤامرة الدولية على القائد المفكر الأممي المبدع عبد الله أوجلان. هذا اليوم بالنسبة لنا هو يوم نحن نقول به كانت مؤامرة على القائد لمحاربة الفكر الذي قام بإنشائه منذ آلاف السنين. فنحن اليوم بهذه المؤامرة نرى محاربة الدول المشاركة بهذا الاعتقال على القائد هي الفكر الذي حاول القائد لسنوات كتابته والدفاع عنه للشعب الكردي بالأخص وشعب الشرق الأوسط بالعام. فأنا اليوم كمكون عربي اجتمعت هذه المكونات لنتحد لمواجهة هذه المؤامرة باتحاد صفوفنا ومعرفة هذا الفكر الأوجلاني والتعمق به. فنحن اليوم نقول بفترة وجيزة استطعنا التعرف على مبادئ والأسس التي وضعها القائد عبد الله أوجلان، وهي حرية المرأة، نضال المرأة، مقاومة الشعب الذي كان محارب من سنوات بالاضطهاد والقتل والدمار بأبشع الصور من قبل الدول المعادية والمحاربة لهذا الفكر. فنحن اليوم يجب أن نتحد ونكون صفا واحدا للمحاربة من أجل مساندة القائد بالروح الجسدية الموجودة ضمن هذه الزنزانة، ولكن كفكر هو موزع بأنحاء العالم جميعا، ووصل هذا الفكر للدول التي حاولت التآمر على القائد. فنحن اليوم كشعب بهذه المنطقة نساند ونؤيد كمثقفين، كمؤسسات، كمرأة، كشبيبة. يجب أن نحاول أن نسعى جاهدين لخروج القائد من هذه الزنزانة. تم توزيع الفكر بشكل عام، ونحن اليوم كمرأة عربية ناضلت خلال سنوات، ونحن كلنا فخر وجاهزية لأي أمر يتطلب من قواتنا كقوات عسكرية. نحن اليوم كان دور القائد بهذه التناقضات التي رآها بالمجتمع، بدأ بحل لهذه القضية، فكان البديل هي مشروع الأمة الديمقراطية وللحداثة الرأسمالية التي وضعها النظام الدكتاتوري. فنحن اليوم بجهود وإرادة شعبنا سوف نصل بشتى وسائلنا أو جاهزيتنا لتحرير القائد جسديا وفكريا ومعنويا. فنحن اليوم نقول الرحمة لجميع شهدائنا والشفاء العاجل لجرحانا والحرية للقائد المفكر عبد الله أوجلان.